السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أتمنى أن تكونوا في أحسن الظروف وأحسن الأحوال. نتمنى الله عز وجل أنه يرفع عنا هذا البلاء وأنه يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين. طبعا هذا لا يثبطنا ولا يقلل من عزيمتنا. إن شاء الله احنا غاديين في الطريق ديالنا الصحيح، غادي نواصلوا التعلم ديالنا عن بعد مع الأساتذة ديالنا. غادي ننتظروا إن شاء الله حتى النهاية أننا نواكبوا الدروس ديالنا بشكل يومي، وإن شاء الله ما غادي يكون غير الخير. هذه السنة هذه هي سنة ديال الامتحان، امتحان بمعنى الكلمة، امتحان دنيوي وامتحان أخروي. فهذا في جميع الأحوال حنا مسلمين، حنا كان عندنا اليقين التام أن هذا امتحان عند الله عز وجل. نطلب الله أنه يرفع عنا هذا البلاء، وأنه يحفظنا ويحفظ جميع الأمة الإسلامية ويحفظ الإنسانية جمعاء. طبعا غادي نكون ان شاء الله اليوم مع درس اخر من دروس الكهرباء بالنسبه لمستوى الاولى بكالوريا. طبعا اتحدث عن التصرف العام لدارة كهربائيه. سابقا في الدرس السابق كنا تعرفنا على الطاقه الكهربائيه الممنوحه من طرف المولد، ثم الطاقه الكهربائيه المكتسبه من طرف المستقبل، وعرفنا ما هو المولد وما هو المستقبل. عرفنا ان المولد هو واحد كل ثنائي قطب يعمل على تحويل شكل اخر من اشكال الطاقه الى طاقه كهربائيه، وأن المستقبل هو عكس الأمر، هو واحد ثنائي قطب غير نشيط الذي يعمل على تحويل الطاقة الكهربائية إلى شكل آخر من أشكال الطاقة. دابا حنا بغينا نعرفوا كيف تتوزع هذه الطاقة الكهربائية في دارة معينة خلال مدة زمنية معينة. إذا سنعرف كيف تتصرف المولدات وكيف تتصرف المستقبلات. إذا بداية سنقوم بتوزيع الطاقة الكهربائية خلال مدة معينة بالترتيب على مستوى المستقبل. طبعا غنرجع بكم شي شوية للدرس السابق. قلنا المستقبل هو واحد ثنائي قطب يعمل على تحويل شكل آخر من أشكال الطاقة. إذا عندنا حنا المستقبل، المستقبل هو يكتسب طاقة، عنده طاقة كهربائية مكتسبة كيعطينا واحد الطاقة زائد واحد الطاقة حرارية، حرارة زائد واحد الطاقة معينة. هذا غادي نناقش معكم هاد المصطلحات فيما يخص المصطلحات. إذا المستقبل هو يكتسب الطاقة، شيء واضح. عندما يكتسب الطاقة ما هي الغاية من ذاك المستقبل؟ إذا الغاية من المستقبل هو يقدم منفعة معينة، يقدم لنا منفعة معينة. إذا تكلمنا مثلا عن المصباح فمنفعته تتجلى في الإضاءة، ولكن هل يراد من المصباح أن يعطينا الحرارة؟ لا، البتة المطلق، وأن المصباح ليس ضروري الحرارة. أنا لو بغيت الحرارة أوتوماتيكيا غنمشي نجيب واحد جهاز تسخين، نجيب واحد المكيف، نجيب واحد مسخن كهربائي. واضحين؟ إذا الطاقة التي يعطيها لنا المستقبل اللي هو المصباح على شكل إشعاع هي طاقة تنفعنا، وبالتالي سنسميها طاقة نافعة. إذا تعلق الأمر بالمحرك، مثلا اعتبرنا مروحة من المفروض منها تعطينا حرارة، عفوا تعطينا حركة، لكن ما نطلبش منها أن هي تسخن، هي تعطينا حرارة، لا ما نطلبش. وبالتالي هذه ليست طاقة نافعة، فهي طاقة ضائعة، طاقة تضيع، طاقة تتبدد بفعل ماذا؟ بفعل مفعول جول. كما عرفنا سابقا مرور التيار الكهربائي في واحد الجهاز يعمل على زيادة الحرارة، ارتفاع درجة الحرارة. إذا هذا هو مفعول جول. إذا فالمستقبل عندما يكتسب طاقة فيعطينا على شكل حرارة، ثم يعطينا على شكل طاقة نسميها طاقة نافعة. وهذه الحرارة فهي ليست مطلوبة، وبالتالي فنسميها طاقة مبددة أي ضائعة تضيع. إذا هذا بشكل عام واضحين؟ مزيان. هذا المستقبل هذا كما تطرقتم إليه السنة الماضية، وعرفتوا أن ثنائيات القطب الغير نشيطة فهي عندها واحد المميزة، من غير الموصل الأمي، فالمميزة نحاول نرسم المميزة ديالها، وأنها كتبدا من واحد النقطة هكذا ديال المميزة هي تغير التوتر بدلالة التيار إي. إذا عندي واحد المستقبل تغير التوتر بدلالة التيار غيكون عبارة عن دالة تآلفية
تمر من واحد النقطة اللي سميتوها السنة الماضية هي او بريم، ياك؟ وسميتو هذه القوة الكهرومحركة المضادة. القوة الكهرومحركة المضادة. وترتفع، كيزداد التوتر مع زيادة التيار. عندنا الشغال كل ما داز الوقت، المدة الزمنية، كل ما زاد التيار الكهربائي كل ما زاد التوتر معه. إذا هذه دالة تآلفية تكتب على شكل اف لإكس كتساوي لنا ا إكس زائد بي. اف لإكس كتمثلو تما او، ا هو المعامل الموجه، اكس هو اي، زائد بي اللي هو المكتوب عند الأصل هو تقاطع المستقيم مع المحور الأراتيب، غادي كيتقاطعوا في او بريم. هاد ا ماذا تمثل؟ غادي نقول لك أن ا تمثل المقاومة الداخلية. المقاومة الداخلية اللي غنرمزو لها ار بريم بالنسبة للمستقبل. كيفاش غنلقاو هاد ار بريم؟ إذا ار بريم كتساوي هي دلتا او على دلتا اي بشكل عام. إذا هو فرق التوتر على فرق التيار، قال كنلقاو المعامل الموجه ديال هذا المستقيم، وبالتالي غيكون عندنا قانون اوم، غنسميوه قانون اوم بالنسبة للمستقبل هو او اش كيساوي او بريم زائد ار بريم في اي. هذا قانون اوم بالنسبة للمستقبل. واضحين؟ عرفنا ديك العلاقة جبناها من القواعد ديال السنة الماضية. جيد. إذا كيف يتصرف هذا المستقبل؟ كيف يتصرف هذا المستقبل؟ غنشوفوا الحصيلة الطاقية للمستقبل. عقلوا على هذه الخطط غنحتفظ بها، وبالتالي غنمشيو نطرقوا إلى الحصيلة الطاقية للمستقبل بناء على هذه المعطيات اللي تفصلها لنا. عرفنا قانون اوم للمستقبل. طبعا ملي كنتكلم على المستقبل كنتكلم من غير الموصل الاوم. او نسميه كمثال او ا بي اش كيساوي لنا؟ هو او بريم القوة الكهرومحركة المضادة في ار بريم في اي. طبعا باش نعرف الحصيلة الطاقية نتكلم على الحصيلة الطاقية باش تكونوا عارفين اش كنخدموا الحصيلة الطاقية. الحصيلة الطاقية على مستوى المستقبل. مزيان؟ غناخدو هاد التعبير وغادي نضربو الطرف الأول نضربو في اي في دلتا تي، في دلتا تي، وباش تحافظ على علاقة التساوي خصني نضرب الطرف الآخر في نفس المقدار اللي هو اي في دلتا تي. يعني خصني نعاود نفس الجملة نضرب في اي في دلتا تي. واضحين؟ إذا غيصبح لنا التعبير ديالنا على الشكل التالي: يو ا بي في اي في دلتا تي. غنشرو هذا التعبير عندنا او بريم في اي في دلتا تي زائد ار بريم في اي في اي هي اي اس 2 في دلتا دو تي. جيد، حسن. إذا أنا لاحظت هذا التعبير، إذا عندي يو في اي في دلتا تي، التوتر في التيار في المدة الزمنية هو طاقة. او بريم شنو قلنا؟ هي القوة الكهرومحركة المضادة، وهي توجد على المحور الأراتيب اللي كان فيه التوتر. إذا حتى هي توتر. إذا في او بريم حتى هو توتر. إذا التوتر في التيار في المدة الزمنية طاقة أيضا. و ار بريم في اي في دلتا تي، ار بريم في اي هو قانون اوم مضروب في اي هي اي اس 2 في دلتا تي. هنا بحال اللي عندنا هنا، لاحظ شوف طالع عليك، بحال عندنا هنا ار بريم في اي واحد بوحدة في اي في دلتا تي، ياك؟ وهذا هو قانون اوم ار في اي، كيو كتساوي ار في اي. اذا هذا توتر، كيو كتساوي اش ار في اي. اذا هذا هو توتر في تيار في مدة زمنية. واضحين؟ وبالتالي اذا فهذا طاقة يساوي طاقة زائد طاقة. طاقة تساوي طاقة زائد طاقة. طاقة تساوي طاقة زائد طاقة. إذا فهذا يو ا بي، نعاود التعبير ديالها، يو ا بي في اي في دلتا تي هي طاقة. وأي طاقة؟ غنسميها الطاقة المكتسبة غوسو. الطاقة المكتسبة. الطاقة المكتسبة من طرف المستقبل تساوي ماذا؟ او بريم في اي في دلتا تي. او بريم مرتبطة بالقوة الكهرومحركة المضادة، إذا هذه تكون الطاقة
النافعة أوتيل دبليو يو هي الطاقة النافعة زائد ماذا؟ زائد أ بريم في إي أس 2 في دلتا تي. غنتفقوا على واحد المسألة الله يرضى عليكم، وأنا دائما وأبدا فيما نشوف في تعبير فيه المقاومة غادي نعرفوا بأنه طاقة حرارية. إذا فهذا غيكون هو دبليو جي أو ممكن نسميه دبليو تي اش إلى آخره. إذا هذا طاقة مبدلة، طاقة رائعة. إذا هكذا يتصرف المستقبل. إذا هو التصرف العام ديال المستقبل. المستقبل كيكتسب لنا واحد الطاقة، كيعطينا واحد الطاقة كنستنفعوا منها، وكيضيع لنا واحد الطاقة بفعل مفعول جول وهي على شكل حرارة. إذا بشكل عام في المستقبل يعمل على تحويل الطاقة التي يكتسبها إلى طاقة نافعة ثم إلى طاقة حرارية. إذا بشكل عام غنكتبوا أن دبليو ار تساوي دبليو يو زائد دبليو جي. طبعا ممكن واحد المستقبل يكون كيحول الطاقة أكثر من مستقبل آخر، وبالتالي نتكلموا على واحد المفهوم اللي هو مفهوم جديد علينا اللي هو المردود. مردود واحد المستقبل أشنو هو؟ واخا إذا شكون هو مردود المستقبل؟ هنا غنمشي مثلا لورقة الفرض ديالك. فبداية الأستاذ كيجي كيعطينا واحد ورقة الفرض وكيقول لنا بأن هذا فرض بالنسبة لكم أقصى نقطة ممكن يجيبها أي تلميذ هي 20. واضحين؟ إذا إلا جاب واحد التلميذ جاب 20 على 20 في الفرض، معناته أن الأستاذ منح عدد النقاط الممنوحة هو 20. إذا كاملين بين الأستاذ عطانا 20 نقطة، عطاني 20 سؤال، أو عفوا عطانا مجموعة الأسئلة، وهذوك الأسئلة إلا جاوبت عليهم كاملين صحاح غيكون الأستاذ عطاني 20 نقطة. واضحين؟ إذا الأستاذ في البداية كيكون عطانا الجميع، عطاه 20 بناء على تصرفنا نحن مع الفرد. كل واحد فينا بشحال كيستنفع، هاد التلميذ استنفع ب20 ما ضيع حتى حاجة. واحد آخر جاب 19 على 20 يعني هو شحال ضيع نقطة. واحد آخر جاب 15 على 20 شحال ضيع 5. إذا ملي كنتكلموا على المردود هو بشحال استفدنا، بشحال استنفعنا، 20 19 15 14 10. واضحين؟ على شحال عطانا الأستاذ في المجموع النقاط. واضحين؟ إذا اكتسبنا بداية الفرض في اللحظة تي كتساوي صفر، يلا فرق الأستاذ ورقات كاملين بينا كتسبنا 20، ولكن تصرفنا جعلنا أن نحصل على إما 20 على 20 بنقطة كاملة أو أقل من نقطة أو أقل ب5 نقط. إذا فمردود المستقبل غادي نرمزوا له بغو. واضحين؟ وشنو غيكون كيساوي بنفس الفهم. فإذا مشيت شفت المستقبل، لاحظ المستقبل كما قلنا سابقا، مستقبل فهو يكتسب طاقة دبليو ار وكيعطينا دبليو يو وكيعطينا واحد دبليو جي. هذه قلنا مكتسبة دبليو ار، مكتسبة دبليو يو نافعة استنفعنا منها، وهي دبليو جي ضائعة. دونك دوك النقط اللي كيضيعوا اللي جات 19 إلى 20 الأستاذ راه ما كيعطيش شي واحد على 20، دونك اللي كيضيع ما كندخلوش في المردود، كم استنفعنا في 19 من اصل كم؟ من اصل 20 اللي كسبناه. اذا ها النافعه ها المكتسبه. اذا نقول المردود يساوي هو دبليو يو على دبليو ار. وممكن انني نعبر عليه ايضا بالقدره، نقول المردود يساوي هو بي يو على بي ار، بحيث ان بي يو راه كتساوي هي دبليو يو على دلتا تي. دائما القدره هي الطاقه على الزمان. واضحين؟ إذا مشينا عوضنا التعبير ديال دبليو يو اللي وصلنا قبيله هو او بريم في اي في دلتا تي على دبليو ار شنو هي يو ا بي في اي في دلتا تي. واضحين؟ إذا اختزل اي دلتا تي مع اي دلتا تي يبقى لنا هو او بريم على يو ا بي. شكون هو يو ا بي؟ هو او بريم
زائد ار بريم في اي. اذا هذا هو المردود ديال المستقبل. كملاحظه ان هذا دائما سيكون صغار من او يساوي 1. يكون احسن مستقبل هو اللي ما كيضيعش الحراره. ديك الساعه تيكون المردود ديالو شحال كيساوي 1. يعني شحال النقطه اللي حصل عليها 20 على 20 100% ديال الاجوبه ديالو صحاح. واضحين؟ وبالتالي هذا دائما خصنا نعطيوه على شكل نسبه مئويه. هذا غيكون بورسونتاج، هذا نسبه مئويه. ديما خصنا نعطيه على شكل نسبه مئويه. واضحين بالنسبه للمستقبل؟ جيد. اذا غادي نمروا لتوزيع الطاقه بالنسبه للمولد. اذا على مستوى المولد قلنا بان المولد بشكل عام، المولد اش كيعمل؟ يكون عنده واحد الطاقه اخرى، واضحين؟ يحولها الى كهرباء زائد ماذا؟ حراره بشكل عام. اذا على مستوى المصطلح فالطاقه اللي هي الماء او الريح او الطاقه النوويه او الطاقه الحراريه او الطاقه الشمسيه فهي طاقه تعتبر طاقه كليه. اذا نعتبرها طاقه كليه، ورمزوا له دبليو جلوبال. بيان ممكن نقولوا بها دبليو توتال. واضحين؟ ثم هذه طاقه كهربائيه هي الطاقه الممنوحه، يعني دبليو او. وهي طاقه حراريه، هي طاقه مبدله بائعه، نسميو دبليو جي. وقلنا على ان دبليو جلوبال غتكون كتساوي لنا دبليو او زائد دبليو جي. كيف ذلك؟ بغينا نوصل لهاد العلاقه. باش نوصل لهاد العلاقه هذه اولا نمشي نهضر على القانون الام ديال المولد. لاحظ معايا جيدا، العام اللي فات تكلمت على مميزات المولد. قلت على ان المولد هو واحد الثنائي قطب نشيط، حيث ان عند تي كتساوي صفر كيكون عنده واحد التوتر، واخا ما فيهش تيار، ثم كيبدا يشتغل، كيبدا يتناقص داك التوتر الى ان ينعدم. وقلنا على ان هذه الداله هي داله تآلفيه، كتمر من واحد النقطه اللي هي هذه سميناها القوه الكهرومحركه، ليست المضاده، القوه الكهرومحركه. ومادام انه عندي داله تآلفيه، اذا فعندي اف دو اكس كتساوي لنا ا اكس زائد بي. اذا اف دو اكس هو يو، ا هو المعامل موجه، اكس هو اي زائد بي، وبي شكون هو او. والمكتوب عند الاصل هو التقاطع المستقيم مع محور الارضي. في هذه الحاله ا اش كيمثلنا؟ هو المقاومه الداخليه، للمولد. وشنو غتكون كتساوي هاد غنرمزو لها بار ماشي ار بريم. وفي هذه الحاله المعامل الموجه ديال هاد الداله كيف هو؟ بحكم انها داله تناقصيه رياضيا يكون المعامل الموجه سالب، وبالتالي باش نلقى قيمه المقاومه ندير القيمه المطلقه ديال دلتا او على دلتا اي. يعني فرق الارتباط، ناخذ جوج نقط، نقطه من هنا ونقطه من هنا، غنحصل على التوتر التيار. غنحسب مثلا هنا اي واحد اي اثنان، هنا اي واحد، هنا اي اثنان، ونعمل اي واحد ناقص اي اثنان على اي واحد ناقص اي اثنان باش نلقى داك التعبير ديال المقاومه. اذا نزول هذا الشيء هذا عرفناه. اذا فهاد المولد هذا عنده واحد قانون اوم اللي هو يو بي ان كمثال، كيساوي ماذا؟ هو او القوه الكهرومحركه. بحكم هاد سالبه باش نرجعها موجبه، باش نضربها في ناقص، هي سالبه باش نرجعها موجبه نضربها في ناقص، هي ناقص ار في اي. اذا هذا بالنسبه لنا قانون اوم للمولد. اذا خدينا هاد قانون اوم للمولد وبغينا نحصلوا على الحصيله الطاقيه للمولد بنفس الكيفيه اللي خدمنا بها المستقبل، غنمشيو نخدموا بها المولد باش نحصلوا على الحصيله الطاقيه. غناخذوا التوتر يو بي ان وغنضربوا الطرف الاول في الشده ثم في المده الزمنيه في اي في دلتا تي، اللي غتساوي نفس التعبير اللي هو او. باش تبقى علاقه التساوي قلنا حاضره، خصني نضرب الطرفين في نفس المقدار في اي في دلتا تي. اذا نشرت هذا الطرف هذا عندنا يو بي ان في اي في دلتا تي، ونشرو ديك الطرف عطينا او في اي في دلتا تي ناقص ار في اي هي اي مربع
في دلتا دو تي. وانا ما عنديش شي حاجه سميتها ناقص ياك في الفهم ديالي، حيت قلت المولد عنده واحد الطاقه كيعطينا واحد الطاقه زائد واحد الطاقه، ولكن هذا التعبير كيبان لي فيه ان كاين امر فيه ناقص فيه طرح، وبالتالي غناخذ الطرف هذا ونجيو للطرف الاخر. غيصبح لنا هنا او في اي في دلتا تي خليته بوحده، جبنا الطرف هنايا غيولي موجب، يعني يو بي ان في اي في دلتا تي زائد ار في اي اس 2 في دلتا تي. اذا هذه واحد الطاقه مرتبطه بالطاقه اللي عند المولد عنده، كتساوي هي يو بي ان في اي في دلتا تي زائد ار في اس 2 في دلتا تي، كتساوي لنا واحد الطاقه زائد واحد الطاقه. قلنا سابقا على ان المولد عنده واحد المميزه، وهذيك المميزه عباره عن داله تآلفيه. ملي كتبدا اي نقطه كتبدا ذاك المستقيم كيبدا لنا من واحد القوه كهرومحركه، هذيك القوه الكهرومحركه هي اقصى قيمه للتوتر، اقصى قيمه للتوتر، وبالتالي ملي كتكون عندي اقصى قيمه للتوتر تكون عندي اقصى قيمه للطاقه. وملي كنقول اقصى قيمه للطاقه كنقول بان هذا هو الطاقه الكليه ديال الفي جلوبال. واش كيساوي هذا التعبير اللي وصلنا له سابقا يو بي ان في اي في دلتا تي؟ شنو سميناه؟ رد عليكم سميناه الطاقه الممنوحه زائد اي تعبير قلنا فيه المقاومه شنو غيكون؟ هو دبليو جي، هو الطاقه المبدله بفعل مفعول جول. اذا هذا هو التصرف العام للمولد، هكذا يتصرف المولد، هكذا يتصرف المولد. عنده واحد الطاقه كليه، اش كيدير؟ يعطينا واحد الطاقه ممنوحه يمنح طاقه للذره ثم يضيع طاقه بفعل مفعول جول على شكل حراره. اذا بقينا نعرفوا فقط المردود الطاقي للمولد. كيف فهمنا قبيله مع المردود المستقبل بالنسبه لنا مردود المولد حتى هو غادي نرمزوا له بنفس الرمز. واش غنقولوا؟ اذا كان هكذا المولد لاحظت مولد عنده واحد الطاقه هنا سميها طاقه كليه دبليو جلوبال، كيعطينا واحد الطاقه اللي كنسميوها طاقه ممنوحه، ثم يعطينا واحد الطاقه اللي هي طاقه حراريه دبليو تي اش او سميناها دبليو جي بحال. اذا مردود المولد احسن مولد شكون هو؟ هو اللي ما كيضيعلناش الحراره، هو اللي ما كيسخنش. بحال مثلا خديتي انت التليفون ديالك الهاتف النقال، ملي كتبغي انك تشحنو تشارجيه كتدخلو في مأخذ التيار الكهربائي، كتاخذ داك الشارج ديالك داك الشاحن وكديرو في مأخذ التيار الكهربائي في البريز، وبالتالي كيتشحن. احسن شارجور هو اللي ما كيسخنش، يعني ما كيضيعلناش الطاقه على شكل حراره او كيسخن بشكل ضعيف. اذا ما غنلقاوش مولد 100% مردوده جيدا، يعني المردود ديالو كيساوي 100%. هذه حاله مثاليه، نلقاو المردود ديالو 99%، 98، 95، 90%، هذا مولد جيد. ولكن الا كان عندي مولد كيعطيني 30% مردود، يعني 70% حراره و 30% هي اللي كتعطينا كهرباء، هذا مردوده سيء. واضحين؟ اذا مردود المولد هو غيكون دبليو او على دبليو جلوبال، الطاقه المكتسبه، الطاقه الممنوحه على الطاقه الكليه، او هو القدره الكليه بي جلوبال، هذه هي بي او هنا بي تي اش و بي جي بحال او بي او مقسوم على بي جلوبال. اذا عوضت بالتعبير ديالو دبليو او ها هي يو بي ان في اي في دلتا تي على دبليو جلوبال هنا هي او في اي في دلتا دو تي. اختزل اي في دلتا تي مع اي في دلتا تي غتبقى لنا هي يو بي ان على او، دونك غو كتساوي يو بي ان اللي هي او ناقص ار في اي حسب قانون للمولد مقسومه على ماذا؟ على او. اذا غو كتساوي فرق المقام او على او شحال هي؟ 1 ناقص ار في اي على او. طبعا دائما خصو يكون صغر من او يساوي 1. قلنا ممكن يكون ما يمكنش يكون كيساوي لنا 1 ياك، ما يمكنش يكون كيساوي لنا 1 تكون هذه حاله مثاليه، ولكن اذا اعتبر الامر اللي كنا في التمرين ممكن اننا نعتبروا شي حاله مثاليه ونخدموا بها، وبالتالي غيكون المردود ديالو يؤول الى 1. اذا هذا دائما مردوده غيكون صغر من 1. طبعا هو مقدار بدون وحده. علاش بدون وحده؟ باقاش الطاقه على الطاقه الجول على الجول غتختزل الوحده، ما غتبقاش عندنا وحده. اذا هذا هو المردود ديال المولد. نمر الى مردود الداره الكهربائيه. باش تفهم بشكل جيد مردود الداره الكهربائيه، باش نحصلوا على مردود الداره، يعني مردود ماشي المولد، مردود الداره. اذا اعتبرت داره فيها المولد وفيها المستقبل، لاحظ هذا المولد عنده واحد الطاقه كليه غيمنح للمستقبل طاقه كهربائيه، سيمنحها للمستقبل دبليو
او، وغيضيع واحد دبليو جي. واضحين؟ هاد دبليو او اللي غيمنحها المولد هي نفسها التي سيستقبلها المستقبل، وغنسميوها دبليو ار. لاحظ ان بيناتهم علاقه التساوي فوقاش. اذا كان عندي مستقبل واحد، يعني عندي مثلا مولد وعندي لاصق فيه فقط محرك كمثال، اذا هذا عنده طاقه كليه سيمنح طاقه كهربائيه للمحرك، غيدور وغيضيع طاقه كهربائيه، غيعطيني حراره، هو غيعطيني حراره يسخن. هذا المحرك اللي غيكتسب الطاقه شنو غيعطينا؟ طاقه نافعه دبليو اوتيل، غيدور، ثم طاقه حراريه دورو حتى هو غادي يسخن، غيعطينا حراره، غيعطينا دبليو جي. اذا الغايه من هذا التركيب كامل ديال المولد والاسلاك قطع التيار الى اخره والمحرك، شنو هي الغايه منه؟ الغايه منه انني نحصل واحد الطاقه نافعه. اذا كنعطيوك واحد المولد، كنقول لك اسيدي هاك واحد المولد، هذاك المولد غادي يمنح الطاقه، وانت شنو غدير؟ غتستغل ديك الطاقه وغتعطينا ديك الطاقه النافعه. اذا المردود الضاره غنسميه غو سي سيركوي. شنو غيساوي غو سي؟ غنعرفوه بطريقتين. لاحظ غو سي شنو غيساوي لنا؟ هو دبليو او على دبليو جلوبال، اللي من هو النافع على الكلي. صافي. دبليو او عرفناها هي او بريم في اي في دلتا تي، لحقاش شدة التيار اللي كتمر في التركيب على التوالي هي نفسها بجميع نقاط الضرر مقسومه دبليو جلوبال اللي قلنا قبيله هي او في اي في دلتا دو تي. واضحين؟ اذا غادي نختزل اي دلتا تي مع اي دلتا تي غيبقى لنا التعبير هو او بريم على او بالفولت، او بريم بالفولت، اذا بدون وحده وغيكون دائما قلنا اصغر من واحد. ممكن نحصل عليه بطريقه اخرى، ميثود 2 بطريقه اخرى غنقول غو سي اش كيساوي لنا؟ هو غو ديال الجينيراتور في غو ديال الريسيبتور مضروب، ماشي جمع ماشي زائد، ضرب. كيفاش؟ خذ غو ديال الجينيراتور، شنو قلنا غو ديال المولد قبيله؟ شنو هي؟ شنو وصلنا لواحد التعبير ديال المردود المولد، قلنا هو او بريم ولا هو او عفوا او على او ناقص ار اي، او ناقص ار اي على، او هو التعبير ديالو من البدايه هو او بي ان على او مضروب دبل ار. شنو هو؟ هو او بريم على يو ا بي، او بريم على يو ا بي. لاحظ مزيان؟ هكا حطينا التعبير ديال المردودات. لاحظ هذا التوتر اللي عندي هنا مع التوتر اللي كاين هنا بيناتهم اسلاك فارغه، هذا مثلا بي ان وهذا ا بي. كيف هما هذين التوترين متساويين؟ اذا كان التوترين متساويين اختزل هذا مع هذا، شنو بقى كيساوي؟ هو او بريم على او. اذا هذا المردود الكلي لدارة كهربائية. اتمنى ان يكون هذا الامر واضحا. راكم ان شاء الله في درس آخر من دروس السنة الأولى بكالوريا. مرة أخرى شكرا على حسن الانتباه، وإلى فيديو آخر من فيديوهات التمارين في الدرسين، في درس التصرف العام ثم في درس انتقال الطاقة في النظام الدائم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.